راح تسمعون أصوات كلش حلوة وتحكمون على مواهب عراقية عديدة. عراق آيدل راح يبرز الأصوات العراقية ويسلط الضوء عليهم، ولكن بالنهاية راح يفوز واحد في لقب عراق آيدل. تشوفونا قريبا على MBC عراق.